لو جبرنا بخاطر بعض هيكون سبب في شفاك. والله انظر الى اي واحد لسانه جميل هتلاقيه دايما صحته حلوه، هتلاقيه ربنا مبارك له في اولاده، مبارك له في زوجته، لانه انسان جميل، والجميل لا يقابل الا بالجميل من الملك الكريم. لو احنا اصبحنا اصحاب نفوس سليمه والله لعشنا حياه السعداء، لعشنا حياه السعداء. كل مشاكلنا، كل اوجاعنا، كل اتعابنا، البلاء، الغلاء، الوباء، والله ما نزل بلاء الا بذنب وما رفع الا بتوبه. كل اللي بيحصل لنا من ذنوبنا، من احوالنا واخلاقنا، لو نحب بعض لعشنا حياه السعداء. لكن القلوب امتلأت ضغينه وكراهيه وبغضاء وحقد وحسد. اتقوا الله، نحب بعض. لو عايزين نعيش حياه السعداء نملأ قلوبنا حب، لان ديننا دين الحب. حب زوجتك، حب اولادك، حب جيرانك، حب احبابك، حب اصدقائك، حب اقاربك. املأ قلبك حب. طول ما ده مليان حب هتلاقي جسمك سليم، اعصابك سليمه، اعصابك مستريحه، كل اعضائك جميله منتعشه. ليه؟ لان كلما امتلأت جوارحك بالحب الا وزادك الله صحه. لكن اللي ماشي كده يتعب في الناس، ما هو واحد قلبه مليان حقد وضغينه الا وهتلاقيه عنده هم وغم وحزن وألم وحياته كلها ضنك. لكن كل ما تنعش جوارحك وكل أعضائك وكل أركانك إلا لما هتلاقي كل جسمك في صحة سليمة، يبقى مش هنعيش